واش موالي معكم زياد فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله يكون واحد la vidéo اللي spéciale. اليوم غادي نمشيو للسوق ديال الحد، نشوفوا الاجواء ونشوفوا واش غيديروا شي حل للسوق ولا شي حاجة. المهم راه اليوم كاين شتيوه تبارك الله، الله يدومها نعمه. وغنوريكم الخوت الجو كي داير، راه كاينه شتيوه هي دابا كازا كطيح على الكاميرا. غنوريكم الجو والناس. المهم راه الدنيا خاوية، نمشيو نشوفو السوق. راه عيطت لخويا الياس راه داير معايا، خليكم مع فيديو فرجه ممتعة. المهم الخوت انا دابا غادي للسوق، خليكم مع الفيديو وما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة، هبطوا لتحت كتبوا commentaire زوين راكم كتحفزوني، و peace ليكم كاملين. المهم الخوت انا في الطاكسي راني غادي دابا، حيت الطوموبيله ديالنا راه خاسرة، وفاش تصايب ان شاء الله ما كاين غير خريجات للسوق وخريجات نمشيو ان شاء الله لكازا نصور لكم السوق لكازا. غير دعيو معنا خوت بالشيفه ان شاء الله، برا ما كاين غير فيديوهات الممتعة. هانتوما الخوت جينا عند الاخ غفور، كنتقداو الكتبيه والافاتيان والباطيل الفريخات، الماكلة كنتقدا لهم قبل ما نمشي. عصام هما الخوش Diamond Gold 250 درهم الحبة. انت الصديق ديال خويا عصام، خويا عصام اليوم ما جابش فريخات، البرد راه خاف عليهم الخوش. واحد الكوبله ديال الكنار الخوش 250 درهم. شوف والكوبله خود ديال كالوبسيط نفس عند صاحب خويا عصام، اللي بغى يتصل بخويا عصام 350 درهم. شحال الحبة؟ 1000 ريال. 1000 ريال الحبة. اللي بغاهم يصوني عليك. اما الخوت اللي بغى شي حاجة يتصل بخويا عصام. الزبره شحال واصله الزبره؟ 40 درهم الحبة. 40 درهم ال pièce. الموانو شحال؟ 70 درهم الواحد. 70 درهم ال pièce الخوت. كيبقى ب 130 درهم. 130 درهم. كاين هذا opaline. opaline الخوت كيبقى ب 200 درهم. 200 درهم. كاين هاد الفريخ كالوبسي ضربوا البرد هاد الصباح ردوا نديروا له البوله. راه مزيان، ايوا ضربوا البرد دابا راه مبورش. راه البرد يولي مزيان. كاين هذا هو المشاغب، هذا راه قرب يتفطم دابا، راه بدا هذا خوت قرب يتفطم، بدا تيطير. شحال هذا؟ هذا تيبقى ب 200 درهم. 200 درهم. اللي بغى شي حاجة يتصل بخويا عصام. تحياتي. تحياتي للخوت، تحية للمتتبعين ديال زياد مراوي الطيور. ماما خوتي مرحبا والف مرحبا. وقبلوا علينا الميكرو ديال خويا زياد ما درتوش حتى انا، داروا خويا زياد، ولكن بحال بحال نسخط العصام هذا. المهم الخوت تحياتي لكم، تحية la famille والعائلة ديال خويا زياد. المهم الخوت قبلوا علينا على هذا الفيديو اللي درنا لكم خفيف ظريف هنا في سوق طيور بمدينة مكناس. ومشيوا تبارك الله راه روات والله يقوي الخير. وراه صورنا لكم شوية من بزاف، المهم قبلوا علينا، صورنا لكم شوية قبلوا علينا، صورنا لكم بزاف قبلوا علينا. و les commentaires و les j'aime وال partage ما تنساوهمش، والتحفيزات ديالكم كيهمونا بزاف. انا وزياد مازال غادي نمشي عنده، غادي ندير لكم واحد الفيديو زواو ان شاء الله بحول الله. زياد شي كلمة؟ تحياتي لخويا الياس، وما تنساوش تدخلوا عنده القناة، راه انا اللي نولي ندير له الاشهار دابا، ياك اخويا الياس؟ مرحبا. صافي دخلوا عنده القناة نولي نشارك انا، ياك، وديروا له like واشتركوا عنده في القناة. ما كنحشمش انا. تحياتي خوتي، ديروا له j'aime commentaire ات زوينة، حتى هو مسكين محتاج حتى الدعوات ديالكم. الله يحفظك، الله يكبر بكم. تحياتي للخوت كاملين اللي بغى طويرات مرحبا، حنا راه الاشارة اي لحظة. هي الاخت هي قالت راه كاين محتوى زوين ضروري. هما خوت ما تنساوش les likes وال partage، تزيدوا بكم القدام وتزيدوا بينا القدام. كنهضر معكم في القناة ديال خويا زياد بحال اللي كنهضر عندي، يعني فهمتي داكشي اللي نقول لكم نطبقوا حتى هو معاه. الله يكبر بكم وتحياتي للخوت كاملين. peace للخوت، peace. تحية زياد، الله يحفظك خويا من الكبار، الله يحفظك العز. الخوت واحد الفريخ ديال les Indes ب 270 درهم. راه عاد تفطم. لا راه اللي شاري معقول تصايب معاكم الخوت. هما الخوت اخو الياس دبر لنا واحد الكوبله ديال ال perruche، كوبله ب 100 درهم خدامه الخوت. يا وليداتها الخوت، انا خدت الكوبله وليداتها نخليهم. كنطلب فيها 130 خلانا ب 100 درهم عند الاخ غافور. المهم الخوت وحنا جينا نضربوا البيصار مع الاخ الياس، تحياتي. البيصار الخوت هانتوما. المهم الخوت وحنا جينا كناخذوا النجاره عند واحد البائع ديال الطيور، وعند الحمام وداك الشيء وكيعطينا النجاره. تحياتي لكم. هما الجو راه الشتيوة، وخو الياس تا هو راه دخل كيتسارع. الخوت حنا جينا راه شدتنا الشتيوة، ها هو الفزق ليا هاد الكارطون كامل فيها الفريخات. انا دابا نطلع نديرهم في القفص ونوريهم ليكم. البرد الخوت، تحياتي لكم. المهم الخوت راني حطيت الفريخات، درت لهم هاد القفيص هذا، نضوي لكم هنايا. هما دخلوا للعشا، درت لهم النجاره فيها، ها هي النتيوه والذكير ديالها الخوت. مبغيتش نبرزطهم بزاف غنوريكم. المهم الخوت ها هما الفريخات، راه ما ندخل تليفوني من القفص زعما ما عندي كي ندير نصور لكم. كيف ما كتشوفوا ها هما الذكير والنتيوه ديالو، اللهم بارك، في مستوى عالي ان شاء الله. غير بيضوا نتوما هما اول وحدين ندير لكم فتح الاعشاش ديال الطيور اللي عندي. بالنسبة اللي كالوبسيط راني علقتهم تما الخوت، وهادو خليتهم هنايا لتحت، شفتوا هما الفريخات اللي لتحت. المهم الخوت هما البيروشات خليتهم هذا في المسرح هنا طلقوهم، والفريخات الاخرين راهم درتهم في داك الجنيب. هاد القفوزه اللي عندي خاويين، وهادو انا نوريكم الخوت العش ديالهم راهم بناوه. المهم الخوت هي العشه ديال les anses راه بناوها، اللهم بارك. راه الاضاءة ناقصه عندي شوية، شفتوا راهم بناوها تبارك الله الخوت. يا تكون شي حاجة نتوما الاولين نعلمكم بها. اللهم بارك الخوت، اللي شاف شي حاجة يقول اللهم بارك الخوت. ها هما الخوت شفتوهم. المهم خليكم دابا نوريكم شنو غندير. انتوما الموالي اللي خاصة شي حاجة يتصل بيا. هادو هما الفريخات اللي عندي في المسرح ديال بيروشات الهوغو عندي هنايا، وال normal داكشي مخلط، والالبينو. اللي بغى شي حاجة مرحبا. حتى الفريخات مدرسين بالنسبة les calopsittes او les anses، اللي خاصة شي حاجة مرحبا والف مرحبا. المهم الخوت هذا الفريخ راني فطمته، راه حيت هو كبر من خوه، هو راه تفطم دابا. راني حاط له ال pâtée، كنحط له الحبوب تا هما كياكلهم، والبيض مسلوق. راه دابا ندير لكم فيديو مفصل على طريقه الشرح كيفاش انك تفطم الطويرات ديالك الصغيورين. بالنسبة للاقفاص هما اللي بقاو عندي خاويين الخوت، ان شاء الله دابا نهبط نهار الحد نزيد شي حاجة الا خاصة. علموا قولوا لي في les commentaires شنو هما الانواع اللي تبغوني نتكلم لكم عليهم، وان شاء الله غادي نوفي بالطلب ديالكم. الموالي عليكم راني كنطلقوا ديما هنايا كي تسارى فوق القفوزه، بيد ما يكبر ان شاء الله وتا هو نعطيوه شي نتيوا يدير الوليدات ونتولعوا منهم كاملين الخوت. راه ريكو مشاغب، هانتوما كيف ما كتشوفوا كيدير لهم الشغاب هنايا. اي طوير كنحطو معاه كيمشي كيدابز معاه، يعني ريكو راه داير بلاصتو، ما تخافش عليها الخوت، ما تخافوش عليه. المهم الموالي وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديروا like وتشتركوا في القناة، تكتبوا commentaire زوين، راه commentaire ديالكم كنقراهم كاملين وكتحفزوني الخوت باش ندير لكم فيديوهات جداد. ما تنساوش تكتبوا ليا شنو هما المواضيع اللي تبغوني نتكلم عليهم في الفيديوهات الجاية. ان شاء الله راني غادي ندير لكم concept اللي بغيتوه، اي حاجة طلبتوها مني دابا نديرها لكم الخوت في الفيديوهات. و peace لكم كاملين، تهلاو، نتلاقاو في الفيديو الجاي.